السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ صباح الخير. هنفطر النهاردة مع بعض كده الفطار الجميل اللي انا عملته، وان شاء الله هنتعلمه في الفيديو ده. هو القراقيش. شايفين القراقيش؟ يعني مفرغة من جوه كده ومقرمشة، وكمان في نفس الوقت العجوة اللي فيها دايبة، وكل قطعة عجين مع قطعة العجوة، مش العجوة لوحدها ناشفة جوه والعجين لوحده. هندخل على المقادير. معانا ربع كوباية سكر بودرة، هحطهم على 300 جرام سمنة تكون ساقعة، وانا واخداها من علبة على طول عشان الشتاء، لكن في الصيف انتي دخليها التلاجة. هديها ضربتين في العجان كده ياخد فوم، وهنزل عليهم 200 جرام زيت. السمنة مع الزيت هيعملوا نص كيلو. لو انت عايزة القراقيش ناعمة شوية زودي شوية السمنة وقللي الزيت، لكن الزيت ما يقلش عن 150 جرام، تمام، علشان ناخد القرمشة والنعومة في القراقيش، ما تبقاش شبه الكحك بقى. تمام كده. وهنحط هنا على كيلو دقيق نص كيس بيكنج باودر، ونقلب في كل مكون بنحطه بنقلب. وهنحط برضو نص معلقة ملح، معلقتين لبن بودر، هيفرق في الطعم وهيفرق في اللون في النهاية. معلقتين سمسم، الإضافات دي حسب اللي بيحب يا جماعة. شمر وينسون مطحونين معلقة كبيرة. وبنقلب كل المكونات مع بعض. طبعا هضيف الدقيق على الزيت والسمنة والسكر البودر، وهنيجي لمرحلة البس، ودي مرحلة مهمة جدا في العجين، وإني بدخل السمنة كلها جوه الدقيق وبيختفي تماما. لازم نهتم بالمرحلة دي كويس. هنا 250 جرام مية على كيس خميرة وربع معلقة سكر. هنا بوريكم ازاي انا دخلت السمنة جوه الدقيق، والدقيق اختفى تماما، وقد ايه العجينة ناعمة وسلسة. يعني ما يهمكيش في الوقت ده، اعجني كويس جدا جدا جدا، ومش تخافي خالص طالما ما حطيتيش المية. اول ما بتحطي المية، لا، هنا بتعجني بسيط ولغاية لما تختفي المية منك، وما تزوديش في العجن خالص طالما حطيتي مية، علشان العجين ما يحجرش منك بعد السوا. ودي يعني نقطة بتقع فيها ستات كتيرة، بتفضل تعجن تعجن تعجن، معرفش بتعمل ايه، بتخدم العجين غلط. خدمة العجين قبل ما تحطي المية. هنا بقى هقول لكم اللي انا بعمله. انا بجيب العجوة مفرومة، وبحط لها ربع كوباية مية سخنة، ده نص كيلو. يعني لو كيلو هياخد نص كوباية مية سخنة. هنا النقطة دي مهمة قوي، لأنها بتعادل السوائل اللي موجودة في العجوة واللي بتتبخر في الفرن، فبالتالي بتنشف منك. لكن أنا لما بحط لها المية السخنة بعادل السوائل اللي فيها وبتتبخر، ولكن بتفضل العجوة طرية. هعمل هنا الرقيش السادة. باخد حتة عجين وبفردها وبقطعها زي ما انتوا شايفين بكل سهولة، يعني حسب السمك والطول اللي انت عايزاه. بس يعني ايه، ما تكون متوسطة في الرفع كده، وتاخد يعني بتنفش شوية طبعا جوه الفرن. يعني ايه بيكون افضل يعني، بس طبعا ده بيرجع لذوقك. انا هنا اشتغلت في العجين على طول، يا دوبك بس عملت العجوة، يعني سبت العجين يرتاح شوية عبال ما عملت العجوة واشتغلت على طول. يعني مسبتوش يخمر ويعلى والكلام ده، لا، هو بيخمر ويعلى وانا بشتغل. الجزئية دي أنا هنا هعمل المحشي عجوة، فهعمل هنا يسهل لي شوية. بحط العجين جوه كيس وبفرده على سمك وطول الكيس، تمام. أنا كده باخد قطعة مستطيل سهلة وسلسة معايا، وحجمها أنا عارفاه ومظبوط بالنسبة لي. هتفرق معاكي جدا، وهتحسي ان انتي عملتي بسرعة القراقيش. وهعمل العجوة فيها نفس الحكاية برضو، بس احط على العجوة ربع معلقة سمنة كده علشان ما تلزقش معايا في الكيس. خدوا بالكم من الطريقة دي، هتعجبكم وان شاء الله تنجزوا في عمال القراقيش وتبقى سهلة عليكم.
انا هنا قطعت الكيس وقدامي دلوقتي قطعة عجينة مستطيلة مقاسها مظبوط، وعليها برضو قطعة عجوة مقاسها مظبوط، ودي القطعة التانية من العجين. لو جزء منك يعني ما بقاش قد بعض فعادي بتحطي العجين وتظبطيه زي ما انتوا شايفين كده. قدامي مستطيل من العجين المحشي عجوة، بكل سهولة هقطعه مستطيلات او مربعات زي ما تحبي. المهم ان انت دلوقتي عندك كمية من العجين جاهزة قدامك ومحشية بسهولة جدا جدا. هرصه في الصاج، انا هنا عملت المستطيلات وهرصه في الصاج، هيتخبز على درجة حرارة 160 وبشغل الفرن من تحت بس. لو انتي فرنك مش قوي يبقى شغليه من تحت لغاية لما يحمر، وبعدين شغلي عليه الشواية شوية بس. لاحظي يعني الفرن بتاعك وما يزيدش مدة الخبز عن 100 عن قصدي 25 دقيقة علشان ما يبقاش ناشف معاكي. خلص معانا القراقيش، وإن شاء الله يكون الفيديو مناسب ليكم وعجبكم، وهتشوفوا دلوقتي قد ايه العجوة ناعمة جواه. أشوفكم على خير إن شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.